fit، لما بينطحن مع الكبه بيعطي هذا القوام يا عيني عليك يا. مثل المرهم. يا عيني عليك. هدول اللي جابتهم رفيقتي. ايه من ارمينيا. بنطلع لبرا اذا هي، خلينا نقعد برا نشم الهوا، عنا هالشهر ست راسي من بعدها ما عاد فينا نفتح الشباك. ماني رايح، بطلت روح على الجيم خلص، بدي اقعد معكم. شوفوا هيك هذا بيحضر جده وستة، بس انا مين في بحضروني؟ عنصرية داخل هذا المنزل بحس فيه. ننوش المسكينة لحالها. عم اقول لهم عنصرية داخل المنزل، هناك قسم الصبيان وقسم البنات. ها يا عمري، انا اجت لعندي شافته بحضنه، قام اجت لعندي قال لتقعد بحضني. سمي كروش بابا، هون في كروش على فكرة، شايفينه؟ هون في كروش عند ميرو الأميرة. أميرة امبارح أخذتني لعند ديزني، ديزني ديزني اسمه مزبوط ديزني؟ يعني princess. يعني princess؟ ديزني يعني princess؟ يعني princess. كيف يعني princess؟ برنسيسة هي البنت الحلوة الأمورة الشطورة، بس بابا ديزني يعني princess ولا شو؟ والله بنتي يعني أنا ما بعرف، على دورنا هدول ما كانوا، هدول تكنولوجيين أكثر مننا الأولاد. خبرني الجمال كله، أنا الحلوة عسل. كثير بتحب القطط، شافت القطط ليش واقفين هون؟ جوعانين جوعانين، هلا بدك تطعميهم. لك يا امي حاطين لهم 3 مرات، بنحط لهم كل يوم 3 مرات اكل، شايفين هاي العلبة كلها بنحط لهم. شو؟ يا امي هنن ايه سكري، هنن بطبعهم بوبو قالوا لك البس اكال نكار. شوف شوف عبرهم. طلعي امي. كبرانين. خلاص حبيبتي يكبروا والله جوعانين. لك بعرف اطعميهم ما في مشكلة، بس مو بيقولوا لك القط البس اكال نكار، هو بيجي هلا هلا بطعميهم. وهلا بعد شو ترجعي بتروحي او تطلع بعجز فيه اللي عندي. اسمعي. عم بطعميه مشكل وانواع. هداك عينه شبعانه، هذا عينه جوعانة. من بيت. هدول كمان قطط بيت، ما زال ربيوا بالبيت فصاروا قطط بيت. تعوا تعوا تعي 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 تعوا حبيباتي تعوا، ما اجباري هن، بس هلا نطعميهم. تطلع مرت عمي بيجوا لعندها مياو مياو، انه ما حد بتسالهم اكلتوا، بتقول مياو انه ما حدا طعماني. هاتي هاتي. لأنه ما بحط بسكويت، ما عم ياكلوه. جيبي. شو هيك انا سووا هالمنظر جيت مع ايه ايه امي، معقولة عم ينزل حدا قطط كبار عم ياكلوا لهم اكلهم؟ ما بعرف، بس بتوقع هيك. قطط انا بعرف عليهم. نحن عم يجوا هوارين لهون لعنا، مو هدول. طلع طلع رجعوا لحقوك ابني والله. لك ايه هي كل ما بنحط اكل اجباري امي والله القطط كلهم، انت اللي عندك القط اللي عندك هداك غير، هداك من بيت، هداك البس اللي عندك غير، مختلف عن هدول، عرفتي؟ صحيح له لعندي ما صحيح. لك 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 هي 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 لك مو هون. دقيقة دقيقة طولي بالك. نازليهم، ايوه. في قطة بتاكل لهم اكلهم عم بتشم الريحة. ايه بتعرفي شغله، خلينا هون جنبهم 10 دقائق ياكلوا يشبعوا، بعدين شكلها عم يحطوا لهم ويروحوا. في هون البسس اذكياء بيوقفوا بيراقبوا، اول ما نحط الاكل بيجي، وهدول صغار فبيخافوا. بيتركوا شيء. يلا خلي ياكلوا. هلا لما بياكلوا يعني بيفرموا الصحن ما شاء الله. ايوه جوعانين. ايه صحتين. حتى لما كانوا صغار تشوفيهم ينهبلوا، بس انا ما عملت لهم طعومه لهلا. عمل لهم والله، انا عم بحشيلهم، بقول لحالي نحن عم بستناهم يكبروا شوي، هن بيروحوا بيروحوا. بيروحوا ما بيروحوا، تعودوا عليه. لا لا هو شو بيصير بس تبطلي تحطي لهم اكل، عرفتي؟ بس خلي يصير حجمهم منيح، يعني شهر تاني لسه. هلا صار لهم 3 شهور عنا. اما بدها تدخل اليوم لعندي على الغرفة تلعب. لا امي بيهبروا الفرش كله، هدول ما بيهدوا. لا انا مو، انا خوفي على نور تتحسس هدول لانه مو ملقحين. ايه لسه ما لقحتهم انا، ما اعطيتهم. وانا ما بشيلهم. هذا مرض بوقتها، اخذته اسعاف وشو اسمه وضج واخذته فضحت الدنيا، لحقوه كرمال الله بده يموت. يكون عندكم بقلب البيت. هلا عم هيك عم ياكلوا. لا لا هلا بقشطوك. خلينا هون هيك شغله 10 دقائق. شوف ريتشو. هلا هيك بتنور تنور. معناتها ما كنت ما كان فضي لهم اياها كلها، هلا بده يجي هداك البس ياكلها. لا علبة اكل وجبة. ما فيهم ياكلوها كلها. بلا عم ياكلوها. بس ياكلوها ابني، ما بعرف. والله فتحت خلص، فتحت المعدة معناتها. خلينا هون هيك 10 دقائق بس ليشبعوا وبندخل. لعندك تفتح معدتك. فتحت معدتك يعني اخترقت المونجار وامي. زاد وزنك؟ شو بدنا نسوي؟ اكلات ننوش طيبة، انا شو دخلني؟ بدك تشوفي ننوش هي السبب، انا شو دخلني؟ اكلاتها طيبين، بتوسع لنا المعدة. شوفوا وين، شايفينه وين لاطيلي؟ هيك وجهه طاير. حبيبي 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 روكسي، تعال تعال، جوعان؟ تعال اعطيك مكافآت، تعال. عنده اكل. شافك عم تعمل بدك تراضيه، ما فيكم تروحوا هون وهون، ما في. كان واقف لنا هون على الشباك عم يتفرج. وينه هون في عنده اكلات؟ هون عنده مكافآت. شو بدي اعطيه؟ شو بدك تعطي؟ شو بدك تعطيه لبابا؟ قلتي اول شيء كانه سمعتك قلتي شو بدي اعطيه لبابا؟ بدي اعطيه يعني لروكسي. خربطت خطي. احلى شيء جاني سند هذاك اليوم عم يقول لي جدو، عمل لي بابا، قلت لي بابا صلح على حاله، حسب الولد بيخربط وهيك. تعال اسحبي له. لا خدي خدي طعميه، يلا يلا روكسي حبيبي، يلا خدي له بعد وحده، خدي له بعد. وين سنود؟ خلي سنود، سنود تعال لروكسي. تعال طعميه لروكسي. شافني جن، شافني انا دخلت وقف لي هون عم يقنص علي. يلا خذ خذ، طلع وحده. ايوه سنود لابو عضلات، ايوه يا عيني. خلص هلا عم يقول لكم thank you، ما سمعتوه؟ بيعمل لكم thank you. قل له شو بدك؟ لا بابا يصير كتير. بطنه واوا بيصير كتير؟ ايه يدخل دكتور. بيروح الدكتور، شو بيعمل له الدكتور؟ مش يحط له ابره؟ لا لا هون هون يحط له ابره. تعي وين بحط له الابره؟ يا وين الاولاد؟ الاولاد قال اجى برا من عند روكس قال لي هون بحط له الابره. عم يقول لي حاج ما بقى تعطيه لانه بيطلع له السوسه بعدين، عرفتي؟ قال لي حاج تعطيه بكفي candy. برافو عليه شطور. خلص okay. لازم يفرشي اسنانه. اها لازم يفرشي اسنانه، مزبوط. برافو عليكم شطورين.